أهلا وسهلا بكم أعزائنا المشاهدين في نشرة الغسيل. لنبدأ بالعناوين. إسقاط طائرة شراعية، طلب رسمي لاستعادة الرفات، ردود فعل إيجابية من مورينيو، مرسوم رئاسي لتحديد الخدمة الإلزامية. قامت العصابات المسلحة بإسقاط طائرة شراعية فوق ريف حلب الجنوبي بينما كانت تقوم برمي الورود والألعاب للأطفال، كما قامت نفس العصابات بإلقاء القبض على الطيار وضربه وشتمه مما سبب جرح مشاعر الطيار وبكائه الشديد، وهذا يتعارض مع أبسط القيم والمبادئ الإنسانية. كما وجد المسلحون في جيب الطيار رسالة من ابنه مكتوب فيها: أيها المسلحون، إذا مسكتم والدي لا تقتلوه، فهو في رحلة إلى مدينة حلب ليحضر لنا زعتر صابون غار وأكياس تفريك، مما سبب تأثر المسلحين وبكائهم، فقام أحدهم بإطلاق رصاصة في رأس الطيار لإنهاء هذه المهزلة. وجهت إسرائيل طلبا رسميا إلى روسيا لمساعدتها في استعادة رفاة الجاسوس كوهين من سوريا، فتواصل المسؤولون الروس مع القيادة الحكيمة التي وافقت بكل صدر رحب على الطلب، معتبرة أن من حق أي جاسوس أن يدفن في وطنه الأم، مما دفع إسرائيل مجددا لطلب رفاة حافظ الأسد كونه جاسوسا عظيما وضع كوهين في جيبته الصغيرة، مما دفع القيادة الحكيمة للضحك والطلب من إسرائيل عدم فتح هكذا أمور لأنه ما فيها مزح. أرسل الاتحاد الرياضي بطلب المدرب العالمي مورينيو لتدريب المنتخب السوري، فجاء الرد بالإيجاب المباشر. وقال مورينيو في تصريح لوكالة الأنباء البرتغالية بأنه سعيد بهذا العرض ومستعد لتدريب المنتخب السوري كرمال عيون السيد الرئيس. كما عبر مورينيو عن رغبته بتلقي راتبه بالليرة السورية للحفاظ على قيمتها، كون الدولار يتهاوى بشدة. كما طلب العمل كصباب قهوة وشاي بفرع الحزب كدوام إضافي لإرسال مزيد من المال لعائلته في البرتغال. وقد أصدر السيد الرئيس مرسوما يمنح بموجبه مورينيو بونات سكر ورز وشاي وما إلى آخره له ولأفراد عائلته، مما سبب فرحا شديدا لمورينيو أدى لانهيار عصبي ليتم نقله لمشفى الشامي حيث وافته المنية. أصدر السيد الرئيس مرسوما لتحديد المدة الإلزامية بحيث لا تتجاوز 6 سنوات، كما سيتم إعطاء كل جندي بيتا وراتبا بعد أدائه لهذه السنوات في حال بقي على قيد الحياة. كما نص المرسوم على صرف مبلغ يتراوح بين 5000 إلى 50,000 لكل جندي يقوم بعمل بطولي. ومعنا مراسلنا من أمام مبنى الرئاسة ليطلعنا على تفاصيل القرار. زميل شادي، ما هي آخر تطورات؟ نعم زميل يوسف، اسمعك، الوضع هون كتير رواق والمبالغ المالية اللي عم تتوزع كتير كبيرة، يعني هذا الشيء حلم كل عسكري وشبيح، وخاصة اللي عاملين أعمال بطولية. يعني تخيل في شاب آكل 5 رصاصات بصدره، يعني مو ميت الزلمة بس معه شال الكاميرا، عاطينه 5000 ليرة يا أخي، والزلمة قال شو أخذ 10,000 ليرة لأنه مقطعين رجلينه، قال شو والله داعس على لغم أرضي. وفي زلمة مقطوعين إيدينه ورجلينه ومفجرين فيه الدبابة أخذ 20,000 ليرة. في واحد تخيل إنه أخذ 50,000 ليرة سوري بس لأنه مفجر حاله بالإرهابيين. يعني مبالغ خيالية ضخمة، يعني ومئات آلاف من السوريين هلا عم ينضموا للجيش العربي السوري، وأنا بصراحة رايح انضم للجيش العربي السوري، يعني أحسن من الشغل معكم وأرباح. سلام. الله معك زميل شادي، الله يطول بعمركم ويخليكم ويرجعكم سالمين غانمين يا رب. الله يكسر من أمثالكم إلهي، وإن شاء الله ترجع وجايب معك 50,000 ليرة. وبهذا أعزائنا المشاهدين نكون قد وصلنا إلى نهاية نشرة اليوم، على أمل أن نلقاكم في الأسبوع القادم. سلام.